بيوتي كروب. او ماي جاد، اي اوردرت كل شيء بس عشان هذا البلاش. شوفوا شلون اتس جلوي وكان في سباركلز اوف هايلايت which اي لاف. ثاني بلاش من بي بيرفكت اسمه روزي، هو مات طبعا، كلهم ايزلي يعني وايد ايزي تو بلند ات. وشوفوا شلون كان خجوله. ثالث بلاش من فراك بيوتي، يدخل كل مكان، شلون تايني. بعد شوفوا شلون تشون تبلند، ننطروا لي ما ينشف، خلني أراويكم. شوفوا كأن هاي the perfect three shades، هاي كأن حس الكوريات اللي يستعملونها بصراحة. آخر واحد حبيته نشيل الشف الروج اللي حطتها قبل، هذه من ألف plumping lip gloss، ينغز في البداية بس شوفوا شلون لمعة. هالكونسيلر من glow hub، طبعا الابليكيتر كانه سكين كير بس الليتل بيت جوز ا لونج واي، خلى تحت عيني طبقه واحده. ام اوبسست سو فار، ذا بيست كونسيلر اف ترايد بصراحه. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.